الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يلا يا شيخ، يلا يا سيد، يلا يا زاهر، يلا يلا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. اللهم صل على آل محمد كما صليت على يلا يا شيخ، يلا يا عم، يلا. مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد يلا يا زاهر، يلا يا باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا شيخ، يلا يا سيد، يلا يا زاهر، يلا يا اخوان، يلا يا ضيف الرحمن، يلا يا شيخ، يلا يا سيد، يلا يا ضيف الرحمن. سلم سلم وافتح، سلم وافتح. عليك يا رسول.